السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم جميعا. هنتكلم النهاردة في موضوع من المواضيع المهمة في برنامج الريفت، ألا وهو أنواع الملفات في برنامج الريفت. ريفت فايل تيبس. يلا بينا نبدأ. كل اللي هنعمله إن احنا هنروح لفايل، هتظهر قائمة منسدلة، هنروح على اوبن، هيظهر منها قائمة بمجموعة أوامر. مجموعة الأوامر دي هي المشاريع اللي موجودة في برنامج الريفت. هنختار منها ريفت فايل، هيظهر لنا مربع بهذا الشكل. المربع ده فيه طبعا فايل نيم، اسم الفايل، وفيه الامتداد أو نوع الملفات أو أنواع الملفات اللي احنا هنتكلم عنها. لما نضغط على أنواع الملفات دي هنلاقي فيه مجموعة امتدادات. مجموعة الامتدادات دي بمنتهى البساطة هي أنواع الملفات اللي في الريفت. طيب تعالوا نتكلم عنهم واحد واحد. أول نوع وهو الامتداد RVT. النوع ده بمنتهى البساطة الامتداد الأساسي أو الملف الأساسي لبرنامج الريفت اللي بحفظ بيه أي مشروع. والنوع ده عادة بيكون حجمه كبير في برنامج الريفت. بمنتهى البساطة لما ألاقي أي ملف ريفت الامتداد بتاعه RVT اعرف ان ده فايل او بروجكت ريفت اساسي. الامتداد الثاني وهو ال RFA. لما الاقي اي فايل امتداده RFA في برنامج الريفت اعرف ان الملف ده جواه فاميلي في برنامج الريفت. زي ايه؟ زي الفاميلي بتاعت الشبابيك والابواب اللي موجودة في برنامج الريفت. الامتداد الثالث وهو امتداد .ADSK. بمنتهى البساطة لما الاقي هذا الامتداد في اي ملف ريفت اعرف ان ده امتداد لحاجة تم تصديرها من برنامج الريفت او الى برنامج الريفت. الامتداد الرابع معانا وهو الامتداد .RTE. الامتداد .RTE بكل بساطة هذا الامتداد معناه ان انا عايز اعمل تمبلت في برنامج الريفت خاصة بيا. يعني لما الاقي ملف ريفت الامتداد بتاعه .RTE اعرف ان ده فايل تمبلت. يعني ايه فايل تمبلت؟ يعني قالب خاص بيا انا بشتغل عليه. اخر امتداد وهو مش موجود معانا في هذه الامتدادات وهو الامتداد .RFT. بمنتهى البساطة لما الاقي هذا الامتداد في اي ملف ريفت اعرف ان الملف ده تمبلت لفاميلي، قالب انا عامله لنفسي عشان اصمم عليه فاميلي زي ايه؟ شباك بشكل معين مش موجود في مكتبة الريفت، انا عايز اصممه، فبالتالي بعمل تمبلت بهذا الامتداد. هنراجع على اللي احنا اتكلمنا فيه سريعا مرة اخرى. الامتداد RVT ده بستخدمه لما اكون عايز احفظ بروجكت عادي او اساسي في الريفت. الامتداد RFA ده امتداد لفاميلي، يعني لما اشوف هذا الامتداد اعرف ان الفايل ده جواه فاميلي زي الحوائط، زي الابواب، زي الشبابيك. الامتداد ADSK اعرف ان ده ملف هيتصدر للريفت او الريفت بيصدره. الامتداد RTE لما اشوفه اعرف ان انا الفايل ده عبارة عن تمبلت، قالب انا عامله لنفسي. اخر امتداد اللي هو ال RFT ده بستخدمه لما اكون عايز اعمل تمبلت او قالب خاص بيا، بس هستخدمه عشان اعمل من خلاله فاميلي لبرنامج الريفت. وبكده يكون الفيديو بتاعنا انتهى. يا رب اكون قدرت اقدم لكم اي استفادة ولو صغيرة، وارجو ان الناس تهتم بالتفاصيل اللي احنا اتكلمنا عنها دي. تبدو بسيطة ولكنها في غاية الاهمية، ولازم على كل شخص او مهندس بيشتغل على برنامج الريفت انه يكون عارفها. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.